قررت ندير تجربه جديده، شي حاجة اللي عمرني فكرت نديرها من قبل. لبست الكاميرا فوق راسي، شديت الكره في يدي وقلت اليوم غادي نعيش مغامرة من نوع خاص. اول جولة كانت عاديه، كنجرب نحرك الكره من اليمين لليسار، مراوغات بسيطة بحال اللي كنقول انا واثق، ولكن باغي نزيد نتحدى راسي. بدا عرق كيهبط مع الحماس، ولكن هذه غير البدايه. في هاد اللحظة بديت نتخيل بزاف ديال السيناريوهات. شفت براسي مكاني وسط مباراة كبيرة، الجمهور كيصيح، العيون كتركز عليا، كل تسديدة عندها معنى، كل حركة كتحكي حكاية. وسي محمد وتزير راسك معانا، تريح شوية باش معانا، حنا لاعبين كره. شوف بحال اللي ترخيتي ويسحب لك راسك داخلين في حروب العصور القدمى هنايا. كي دايرين الدراري؟ بخير، شي مزيان. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. عاكش مطلع عليكم شوية، بغيت ندير لكم شوية ديال الحماس، بغيت نشر الانتباه ديالكم. هذا ماتش مور داك الماتش اللي déjà تفرجتوا فيه. لعبنا شوية مع الدراري، عرقنا شوية مع الدراري. هادو déjà واحد l'équipe كيلعبوا في واحد كيلعبوا فرقه ديال 7، مرة مرة كيعيطوا عليا كنجيو نحركوا معاهم. هما كانوا كيتيستيو بعض كانوا كيتيستيو واحد ال modalité الدفاع كما شفتوا، راه كاملين راجعين للور، فهمتي، 7 بهم كلشي للور. لهذا شو بزاف كنشد الكره ما كنبغي ندفع شوية لقدام، ما كنلقاش الحل، كنرجع كنباكي، كنعاودو نريزيتيو وكنعاودو نحاولو من جديد. لهذا غتشوفوا بزاف ديال الكواري ميتين ماتش كانوا مزيرين بزاف، لان هما كانوا كيتيستيو هاد، كانوا كيبغيو يلعبوا بزاف على الدفاع. وفي اخر المطاف راهم طاليانيين معروف عليهم غير فهمتي ال catenaccio كنسميوه في الطاليان. هذا هو ال catenaccio او بالعربية السلسلة، زعما هما كيسميوه السلسلة. واحد ال modalité الدفاع كيكونوا كاملين راجعين للور، ملي كيهربوا في الجناب، كيحاولوا يسونطريو الجناب، كيلعبوا على العمق مزيان مورا ال centrage. وهذا ما كاين. كانوا شي لقطات زوينين، راك عارف، يلاه بديت كنرجع للكرة، مازال شوية كاين شوية الخلعة لا نتقصح في ظهري، حيت عارفين كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، جاي من واحد اصابه ديال ال sciatique في الظهر. كان بقى لي فهمتي، كان ضربت في ظهري، ماشي ضربت في ظهري، ولكن كان عندي مشكل في ال colonne vertébrale وكان فينا ال sciatique. لهذا غير بشوية بشوية كنحاولوا نسخنوا بشوية مع الدراري ودقة دقه باش نرجعوا اللياقة البدنية ديالنا، وكنحاولوا في نفس الوقت ما نتوعتوش، ما يضربناش شي واحد شي ضربه خايبة، وما نضربوش حتى شي واحد شي ضربه خايبة. هذا ما كاين. ان شاء الله مازال نحاول نرجع نلعب كره مزيان، يعني نحاول نمشي نجري شوية باش نردوا شوية السفل. نحاولوا نديروا شي challenge، شي فيديو ديال ال challenge، خصنا غير نلقاو الدراري مع من. وخليكم على القص معايا، ما تنساوش الدراري like و subscribe باش الفيديو يوصل اكثر عدد ديال الدراري باش يتفرجوا ويستمتعوا معنا. وخليكم على القرص، يلا peace. Bravo, bravo, bravo. Bella, bella. Piano, piano. Guardami, guardami lo scarico, guardami. Bravo. Oh. Stai, stai. Stai, di nuovo. Stai. Ehi, ehi.